السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نقدموا فيديو جديد ووصفة جديدة، واحد الوصفة ديال العشاء خفيفة وسهلة وبسيطة واقتصادية في نفس الوقت. 5 دقائق تكون واجدة. عندنا هنايا هنديرو حبة ديال البطاطا، واحد حبة بطاطا تقريبا كل فرد من الاشخاص هي واحد حبة بطاطا. هنغسلها نقشرها طبعا، هنقطع دوائر صغيرة ورقيقة في هذا القياس، هذا في هذا الحجم يكونوا احسن، يكونوا رقاقين. هنكمل الكميه اللي عندي على حسب كل واحد البطاطا ديالو في هذا الحجم هذا. كندهن المقله اللي عندي بزيت زيت العاديه اللي كنطيب بها، معلقه زيت بركه. هنسف في هذه الشرائح ديال البطاطا. هنايا هنضيف المقله الثانيه اللي عندي 4 حبات بطاطا، وكل مقله تقريبا كتقد لي 2 ديال الحبات. هنضيف المقله الثانيه، هنكمل ستيف ديال شرائح ديال البطاطا. هنضيف فوق منه شويه ديال الملحه في الصينيه بجوج بهم، في المقله بجوج بهم. هنضيف شرائح ديال الجبن موزاريلا، ولا هنايا عملتها شيدار، اي نوع ديال الجبن ديرو فوق منه ماشي مشكل. هنايا ضربت 2 ديال البيضات، خفقتهم هيدا في واحد الزلافه بدون ملح، لان اصلا درت الملحه في البطاطا والجبن كذلك يكون فيه الملح. غنضيف شويه المعدنوس فوق داك البيض. نفس الشيء كندير المقله الثانيه، كنضيف 2 البيضات، غنضيف لهم شويه المعدنوس نخفقهم وغنضيفهم داك المقله. انايا بديت بالبيض هو الاول، عاد نضيف فوق منه شويه الجبن. انا درت لها جبن موزاريلا صافي، وغنردهم فوق العافيه. النار تكون مهيله بزاف باش كيطيبوا على خاطرهم، كيتغطاو وباش كطيب اقل من 5 دقائق كتكون واجده.